قلت لك اكو مشكلة اقوى من كل المشاكل اللي مرت علينا بالشركة. المشكلة مو بالشركة سمر، المشكلة مو بالشركة، المشكلة بيك انتي. مدى نفتهم على حكيك باي شيء. اتمنى لو المخرج يخلي ترجمه مثلا. جمال. نعم بابا. ايش بيك؟ يعني ما مبين على صوتي ايش بيه؟ لا. صحيح، اني صوتي بكل المسلسل نفس الشيء، من افرح ومن احزن ومن اضوج ومن اتغزل، حتى من اشوخر بابا صوتي نفس الصوت. مشكلة بابا، مشكلة. ما قلت لي شنو هي المشكلة ابني؟ فعلا جمال كلامه صحيح، اكو مشكلة بس ما حد يعرف بيها وما حد راح يعرف وشنو حلها. شنو؟ عوفك منها بابا، هاي كل شيء ما راح تفتهم من حكيها. المشكلة